البرلمان المغربي من 2000 والانتخابات ديال 2021 2026، هذه الولاية هذه كيسيطر عليه الفئة المهنية ديال رجال الاعمال، حوالي الثلث ديال البرلمانيين كاين في البرلمان المغربي. هاد رجال الاعمال والمقاولون كاينين في جوج الاحزاب كبار اللي هما حزب التجمع الوطني الاحرار وحزب الاصالة والمعاصرة البام. شحال تقريبا من برلماني كاينين برلماني من الفئة ديال المقاولون ورجال الاعمال؟ تقريبا كاينه 110 ديال البرلمانيين. غنشوفوا الفئة الثانية. نشوفوا قبل ما نشوفوا الفئة الثانية غنشوفوا مثلا حزب الاستقلال شنو هما الفئات المهنية اللي كيكونوا فيه. كاين المحامون وكاينه الاطباء، هادو هما اللي الفئة كثيرة كاينه في حزب الاستقلال. حزب البام فيه رجال اعمال وفيه شي شوية د المحامين. اذا هادو هما، ما غنشوفوش، غنشوفوا الاحزاب ديال الاغلبية، ما غنشوفوش الاحزاب ديال المعارضة لانه ممكن بزاف التشتت. الان غادي نشوفوا التفاصيل. رجال الاعمال والمقاولين كاين تقريبا واحد 110 برلماني، المحامون كاين واحد 70 تقريبا، 70 نائب برلماني الفئة ديال المحامون. الفلاحون والمزارعون الكبار، الفلاح الكبار تقريبا كاين واحد 41 برلماني. الاساتذة الجامعيون تقريبا كاين 35 برلماني. الاطباء والصيادله كاين 20 برلماني. الموظفون السابقون واداريون، الناس ديال الادارة تقريبا كاين واحد 30 برلماني. المهندسون كاين 15 نائب برلماني. القضاة ورجال القانون السابقون كاين 5 ديال النواب، وكاينه واحد نقابيون، وكاينه مهن اخرى، صحافة، هذه واحد المهن يعني راه متنوعة شوية. اذا هادو هما تقريبا يعني الفئة السوسيو مهنية اللي كتكون عند اعضاء البرلمان في مجلس النواب وفي مجلس المستشارين. تحياتي.